كاب عالم اتزبلت فيلم تايلبل فيلميو إذا حتى وزير لما ملاس أو عالم سينما بتعمل بزحات زوجات مسمه اللام تتحاحزوا بتعمل مسقام كوني خليو نجرجن هاي يستخونوا ترانا فيلم تملكاتي بتدقى قامي أو عالم كابل التسرح فيلمتات إذا فيلميو لبلت لا بلا للعللو حدا فيلم نيو إذا فيلم زي بالمرز أو تاريخ فسات قد خونا بلرأيهم حدش بايتا لخفتو نا فيلم تكنيكات دحريو للمصو فيلمتات صعنتو لحدره فيلميو اذا فيلم زي او 10 شعنتا 4 حدا لتلاقه فيلميو افتغزتي اذا فيلم زي كل قاتلو بحدا ود 25 عامت من اسايو دايركت تغيرو اتمن اسايتي ولا كو دحر او تاريخ سينما كاول ترايو كافتم بطعمي عبيت البحالو دايركترات حدا تخونا افتغزغن منم عينتنا فيلم سراح سريحو ليفلت او تياتري او راديو لصنحه سويو نيرو اذا سبزي أورسون ويلز يو أورسون ويلز بعلو مريحو لا تواسئ دايركت لجبرا بروديس لجبرا سكريبت على مسخال أي خوينو لصحف الله سيتيزن كين تول فيلمو أو تاريخ عالم قبل التراي فيلمتات اتعلب لصت فيلمي على توهالة بتدقاقامي ينقر الله سلام طعنا حولي كوران تخطاطل TTBH تلفزيون زي ورق أولينسيو لولو ما عندي أو ورق أولينسنا إذا أب 10 شعن تروي حادي هم قطعة أوروباويان للتلغات سيتيزن كين تول فيلم اللي رأنا كنت أنحنا شكع موداتا مدلاونا مسانا كتصنحوا يعدمكم أنا ملأكو يا للوم معنتي إذا 10 شعن تروي حدي هم قطعة أوروباويان للتلغات بس اللي ميز عداي للتقارصات سيتيزن كين تول نا أورسون ويلز نامجة مرتا فيلمو إنا كنري إذا فيلم زياب بخفال تاريخه أو حق أو تاريخ للتمسرته أيو ويم أو حق أو يعني ولك أسبات للتمسرته أيو إذا فيلم زياب تاريخه داسنا نملس أبزنادو زبحال أفلوريدا زركب أزيو سفيح كاو قرصات كساب محمد ستاتن مكان انسسات ويم زو زحازة استفلالي أقحوز التمل أمان برغزو حدا تشارلز فوستر كين زبحال شماقلة ناموتي قارب أو إدو حانت برد انتزنب الترقي عنكي القرصي ويم سنو قلوب حزو اتاناي مودعتا بهوتن كالو ززارة باقال يتنفس روز بادي بالمو يعرف بزعبه هو التاريخ كين زترخ نايزينا كري اتبزون نوم ناي غازيطان خالقوت ناي ميديا تكالاتن أزيو بعال سقاز خونه كين كميلو أبز برك كم زبادس حنزون نوم نجاراتن بزرزر النجار موت تشارلز كين أمول عالم أزيو مزرعة بعر استسلاز خوانا نايتا نايزينا كر بروديسر نحدا جيري تامسون زبهال ريبورتر نايتا ناي تشارلز فوستر كين ناي مود داتا قال ناي روز باد ترجم انت أيو زبل نجار مرمير كامس الليلو يززو إذا أوزا فيلم زي لا اتوبنا زينا لفري تكال سرحتنياتات بزعبا تشارلز فوستر كيني بزعبا زانا موداتا نغغرو بزعبا زا روز باد تبلقالي لزرار ولا مرئيت ولا كو بطعم فلت مرئيت تخونت افت غزغن اورسون ويلز لزا فيلم زي قرص انت لوغن افت غزا لنبرنا اركيو لبهالناتي نا فيلم استوديو حلفتي لتي قرصاتاتو قدم خز جميرو ولنبر فيلم نيرو يمو 10 معلت كاب مس قرصا دو بيلمو نيروم يمو لز قرصا زله دول كيبلو بلبل سبب مخنيات جنانا مكرا قرصاتات نكايد لنا لابليو لزا مرئيت زيا قريصوا همنا مكرا عينت تغيرا لتقرصات مرئيتيا لاز فيلم زي كتا تخيلا افتغزا ولا كو $500 بجتو تنبره كساب $800 بجت اطفيو لزا مرئيت زيا قرصا خيلو لا توهالله ينغرلو تشارلز فوستر كين ابزا فيلم زيا روز باد تولقال تزاريو يعرف اذا قال زيا او تاريخ سينما كابل ترايو كافتم بتاع منغاغرت الخنوق قالات حنت انت تخون ترجمه ببزحات سبات بزح عينت مبرهره يقربلا ايو اذا روز بعد تول جن ابزا فيلم زيا لترأينا تشارلز فوستر كين غص بحري او حق او تاريخ كابل نورو اب غازيطاتات يسرحو كابل نورو غازيطاتات يوننو كابل نورو حافاتم لتمسرته ايو مو ابزا فيلم زيا لزينا تشارلز فوستر كين غص بحري مسرت لخونه ويليام راندولف هيرست لبحال نا غازيطا غويتا بتاعم هفتام لنبره سبعي لو اسو كابل تناغرو نغغر مسرت غيرا يا ذا فيلم زيا روز بعد تبلق قال وسيدا لا توهاله ينغر بزعبه حنتي وشمو عملكيتو لتزارو قال يلا توهاله ينغرلو ويليام هيرست لذا فيلم زيا مستلغات بتاع مسل لصلع بتوم غازيطاتاتو غيرو سبات لذا فيلم زيا لكير اوا كم مغار حالفو او اورسون ويلز او ولقاو هيوتو لا بزح عينت صعنتوتات يحضرلو نيرو يمو بحقله اذا روز بعد تبلق قال او ولقاو هيوتو فلي لخانه ترغم نيرو وايو لا توهاله ينغر
ጄሪ ቶምሰን ብዛዕባ ትርጉም ሮዝባድ ንምፍላጥ ንናይ ፎስተር ኬን መሓዙትን ምስኡ ይቀራረቡ ዝነበሩ ሰባትን ክሕትት ይጅምር። ናይ ፎስተር ኬን ካልእቲ በዓልቲ ገዛ ሱዛን ኣሌክሳንደር ኬን ሕዚ ሰኽራም ወናኒት እንዳዳንሲ እያ እሞ ቶምሰን ክሓታን ትብል ተኣብዮ። ቶምሰን ናብ ቤተ መጻሕፍቲ ዋልተር ፓርክስ ታሸር ዝበሃል ናይ ባንኪ በዓል ሞያ ኸይዱ ነቲ ናይ ውልቁ መዛግብቲ የገላብጥ። ታሸር ካብ ዝፀሓፎ ናይ ጽሑፍ መዘክራት ቶምሰን ቻርልስ ኬን ከመይሉ ካብ ኣብ ኮሎራዶ ዝነበረ ናይ ኣዳሪ ቤት ትምህርቲ ተላዒሉ ክሳብ እዚ ከም ዝበፅሐን እቲ ዝነበሮ ሃፍቲ ከመይ ክመናመን ከም ዝጀመረን ይርዳእ። እዛ ፊልም እዚኣ ልወዲ 25 ዓመት ኦርሶን ዌልስ ናብ መጀመርታ ፊልሙ እያ ነይራ። ናብ መጀመርታ ፊልሙ ብምዃና እንደገና ልፈልጦም መሓዙቱ ኣብ ቲያትር ምስኡ ዝሰርሑ ነበሩ መሓዙቱ ኮኑ ኣብ ሬድዮ ምስኡ ዝሰርሑ ዝነበሩ መሓዙቱ ሒዙ እዩ ላብዛ ፊልም እዚኣ መፅኡ ክሰርሓ ክኢሉ። ለዛ ፊልም እዚኣ ክሰርሕ ተሎ ምስቲ ለዛ ፊልም እዚኣ ለስርሖ ስቱድዮ ፍሉይ ዝኾነ ስምምዕነት እዩ ተስማዕሚዑ ነይሩ። እዛ ፊልም እዚኣ ሃምሊ ደለዮ ገይሩ ክቐርፃ ኣብ መወዳእታ እንደገና ኣፍታ ናብ መወዳእታ ፊልም ወይም ፋይናል ከት ልደለዮ ዓይነት ሓሳባት ኣትዩ እሱ ልክውስን ለስማዕምዕ ዓይነት ውዕሊ እዮም ተፈራሪሞም ነይሮም። ኣብቲ ግዜቲ ኣብ ጋዜጣ ልጽሕፉ ዝነበሩ ሃየስቲ ኮኑ ብዙሓት ጋዜጠኛታት ለዚ ነገር እዚ ልወቀስዎ እንትኾኑ ኣብ ፊልም ዓለም ከምዚ ዓይነት ነፃነታት ወይም ከምዚ ዓይነት ልቲ ዳይሬክተር ልወሃው ነፃነት ልቲ ፊልም ይጎድእ እዩ ልቶም ስቱድዮ ብደንብ ገይሮም ልከይሰርሑ ልቲ ፊልም ልከይቆፃፀሩ ይገብር እዩ ተባሂሉ ብዙሕ ዓይነት ወቀሳታት በፂሕዎ ነይሩ እዩ። ነገር ግን ሳላ እዚ ሙሉእ ዝኾነ ነፃነት ልተወሃቦ ኦርሶን ዌልስ ልዛ ካብ ዓለም ቁፅሪ ሓደ እያ ትበሃለላ ፊልም ከፍሪ ክኢሉ እዩ። ኦርሶን ዌልስ ልዛ ፊልም እዚኣ ኣብ ታሪኹ ሓንሻዕ ጥራሕ የርእያ ኢሉ ይዛረብ። እሱ ኳስ መሊኡ ኣይረአያይ። እዛ ፊልም እዚኣ ክትምረቕ ተላ ኣብቲ ምረቓ ስነ ስርዓት ተረኺቡ ክሳብ ተወሰነ ክፋል ምስ ረአየ ወፂኡ ኸይዱ እዩ። ምክንያቱ ኣብ ግዜ ምቅንባር እዛ ፊልም ወይም ኣብ ግዜ ኤዲቲንግ ክንዲ ዝኣኽለኒ ስለ ዝረእኽዋ ኣብ መወዳእታ ካልኣይ ተመሊሰ ንፊልምታተይ ኣይርኢ ኢሉ ይዛረብ። ኣብ 1871 ሃመ ቆፃፀራ ኣውሮፓውያን ኣደ ቻርልስ ፎስተር ኬን ዝኾነት ሜሪ ኬን ኣብ ዝነበራ ናይ መዓድን መውፅኢ ቦታ ወርቂ ይርከብ። ሜሪ ድማ ንትካል ታሸር ምእንተ ትውላዳ ንመዕበይኡን መምሃሪኡን ዝቕመጥ ቅርሺ ንከመሓድረላን ንክሕልወላን ዝግበር ውዕሊ ተእስሮ። እቶም ወለዲ ምስ ታሸር ብዛዕባ መጻኢ እቲ ህፃን ኣብ ውሽጢ ገዛ እንተውግዑ እቲ ህፃን ኬን ግን ደስ ኢልዎ ኣብ ደገ ብናይ በረድ ሸተተት መበሊ መጫወቲኡ ቢሉ ይጫወት። ወለዲ ቻርልስ ፎስተር ኬን ንዕኡ ምስ ታሸር ኣላልዮም እሱ ስለ ዘዕብየካ ካብ ደጊም ምስኡ ክትከይድ ኢኻ እንትብልዎ ኬን ንታሸር ወቂዕዎ ከምልጥ ይፍትን። ኣብዛ ፊልም እዚኣ ሃመ ንሪኦ እቲ ህፃን ቻርልስ ፎስተር ኬን ኣብ ደገ ብበረድ እንትጫወት እቶም ወለዱ ኣብ ውሽጢ ገዛ ኮይኖም ለቲ ቀጻሊ ዕፅኡ ናይ ህይወቱ ጉዕዞ ይውስንሉ። እዛ ምርኢት እዚኣ ካፍተን ብጣዕሚ ፍሉጣት ዝኾና ኣብዛ ፊልም ዘለዋ ምርኢታት እንትትኸውን ኦርሶን ዌልስ ለርእዮ ካፍተን ብጣዕሚ ልዑል ዝኾነ ና ዳይሬክቲንግ ክእለት ለመስከረለን ምርኢታት ሓንቲ እያ ላተባሃለት ብተደጋጋሚ ትፅዋዕ። ቅድም ኢሉ ዋላ እኳ ቅድሚ እዛ ፊልም እዚኣ ኣብ ዝነበሩ ብዙሓት ፊልምታት ልቲ ብድሕሪት ለሎ ወይም ኣብ ባክግራውንድ ለሎ ነገራት ብደንብ ጌርኻ ለየጉላኻ ለቲ ብቅድሚት ለለው ዋና ገጸ ባህርያት ልክደምቁ ጥራሕ ልግበር ና ሲኒማ ቴክኒክ ሓዲጎም ዲፕ ፎከስ ልበሃል ቴክኒክ ይጥቀመልና። እዚ እንደገና ለዛ ፊልም እዚኣ ብጣዕሚ ዓብይ ዝኾነ ፅዕንቶ ልክተሕድር ገይርዋ እዩ። ብተወሳኺ እቲ ኣብ ቲያትር ብዙሕ ዓመታት ልምዲ ዝነበሮ ኦርሶን ዌልስ ንኣቀማምጣ እቶም ተዋሳእቲ ብጣዕሚ ግሩም ዝኾነ ጥንቃቐ ወሲዱ ስለ ለቕረባ እዛ ፊልም ብብዙሕ መለክዒ ትሙገስ እያ። እታ ሓያል ዝኾነት እታ ኣብዚ ምርኢት እዚ ተሰማዕነት ለለዋ ሜሪ ኬን ላብ ቅድሚት መፅያ እቲ ና ፎርግራውንድ ልበሃል ወይም እቲ ዋና ዝኾነ ናብ ቅድሚት ዝርከብ ና ስክሪን ቦታ ለኣዩ ልህባ ምስ ታሸር ኮይና እንትትዘራረብ እቲ ብዙሕ ተሰማዕነት ለየብሉ ኣቦ ቻርልስ ፎስተር ኬን ዝኾነ እቲ ኬን ልበሃል በዓል ገዛ እንደገና ርሕቕ ኢሉ እንትርከብ እቲ ኣብዛ ምርኢት እዚኣ ምንም ዓይነት ድምፂ ለይተውሃቦ ምንም ዓይነት ተሰማዕነት ለይተውሃቦ ውሳነ ክወስን ለይኽእል ህፃን ፎስተር ኬን ብመሽኮት ኣብ ድሕሪት ኮይኑ እንትጫወት የርእየና። እዚ እንደገና ልቲና ኦርሶን ዌልስ ልቲ ታሪክ ብምስሊ ጌርኻ ናምንጋር ክእለት ልከድንቕዎ ገይርዎ እዩ። ቻርልስ ፎስተር ኬን ወዲ 25 ዓመት ኮይኑ እቲ ብስሙ ዝተቐመጠሉ ገንዘብ ንከመሓድር እንትበቅዕ እቲ ናይ ወላዲቱ ናይ መዓድን ቦታ መፍራይነትን ናይ ታሸር በሊሕ ዝኾነ ናይ ኢንቨስትመንት ንጥፈታት ውፅኢትን ንኬን ኣብ ዓለም ካብ ዘለው ኣዝዮም ሃፋትም ሰባት ሓደ ንክኾን ይገብሮ። ኬን ኒውዮርክ ኢንኳይረር ዝበሃል ጋዜጣ ዋንነቱ ተረኪቡ ኣብ መዘራረብቲ ዛዕባታት ጥራይ ምሕታም ይፅመድ። እዞም ነገራት ድማ ንናይ ባዕሉ ናይ ቻርልስ ፎስተር ኬን ናይ ቢዝነስ ትካላት ኾነ ንናይ ታሸር ናይ ቢዝነስ ትካላት ዘጥቅዕ እዩ።
እሱ ግን ከም ጽቡቕ እዩ ዝሪኦ ኣብ 1929 ዓም ቆጻጽራ ኣውሮፓውያን ኣብ ኣሜሪካ ናይ ስቶክ ማርኬት ኪሳራ ተኸቲሉ ኬን ንቶም ዝውንኖም ዝነበሩ ናይ ጋዜጣ ትካላት ንታቸር ይሸጠሉ እቲ ታሪኽ ንቕድሚት ሰጊሙ ቶምሰን ቀጺሉ ንናይ ኬን ናይ ውልቁ ናይ ቢዝነስ ማናጀር ዝኾነ በርንስቴይን ዝበሃል ሰብ ኸይዱ ቃል ምሕተት የካይደሉ በርንስቴይን ቻርልስ ፎስተር ኬን ዘ ኢንኳይረር ብዙሕ መንበባይ ንክህልዎ ኢሉ ኣለዉ ዝበሃሉ ጋዜጠኛታት ኣኪቡ ከም ዝነበረ ይነግሮ ቻርልስ ፎስተር ኬን ነቲ ናይቲ ህዝቢ ድሌታት ተረዲኡ ነቲ ናይ ኣሜሪካን ስፔንን ኩናት ዕውት ብዝኾነ መንገዲ በዝቢዙ ተሰማዕነቱ ይዓዝዝ ኬን ጸኒሑ ምስ ኢሚሊ ኖርተን እትበሃል ጓል ሓፍቲ እቲ ኣብቲ ግዜ ዝነበረ ፕሬዚደንት ኣሜሪካ ሓደር ይምስረት ኣብዛ ፊልም እዚኣ ቻርልስ ፎስተር ኬን ብዛዕባ ኩናት ስፔን ኣሜሪካ ኣመልኪቱ ምስ ሪፖርተር እቲ ናዩ ጋዜጣ ዝኾነ ሓደ ሪፖርተር እንትዘራረብ እቲ ጽሑፍ ኣምጸለይ እሞ ኣነ ኩናት ክህበካ እየ ኢሉ እንትዛረብ ንሰምዖ እዛ ንግግር እዚኣ ኣብ ሓቃዊ ታሪኽ ዊልያም ሄርስት ኣብ ልተዛረቦ ሓቀኛ ታሪኽ ልተመስረተት እንትትኾን ሓደ ሰባት ለኩናት ከመይ ገይሮም ሃም ልበላለጽሉ ንምርኣይ ልተጠቐሙላ እዩ ብተወሳኺ እንደገና ኣብቲ ግዜ ቁጽሪ ሓደ ተሰማዕነት ዝነበሮም ጋዜጣታት ብምዃኖም ብዙሕ ሰብ ሓበሬታታት ዝረክብ ካብ ጋዜጣታት ብምንባሩ ለቲ ናይ ጋዜጣታት ነገር ልተቆጻጸረ ሰብ እንደየናይ ነቲ ናይ ማሕበረሰብ ኣመለኻኽታ ክቆጻጸር ይኽእል ዝብል ነገር ንምርኣይ ልተጠቐሙሉ እዩ እዚ ናይ ቻርልስ ፎስተር ኬን ለቲ ናይቲ ማሕበረሰብ ኣመለኻኽታ በዝቢዝኻ ወይ ተበሊጽኻ ላብ ንዓልኻ ዓይነት ሓሳባት ናይ ምምጻእ ተግባራት ክሳብ ሕዚ ግዜ ብብዙሕ መልክዑ ናቀያየረ ከም ዘሎ ሓደ ሰባት ይዛረቡ ካብቲ ብጣዕሚ ዓበይቲ ዝበሃሉ ናይ ሚድያ ትካላት ልውንን ካብ ዎል ስትሪት ጆርናል ጀሚሩ ክሳብ ፎክስ ኒውስ ልውንን ሩፐርት ሙርዶክ ጀሚሩ ክሳብ ዶናልድ ትራምፕ ኣብዚ ግዜ እዚ ቁጽሪ ሓደ ካብ ዝበሃሉ ቢልዮነራት ለለው ና ኤለን መስኪ ና ጄፍ ቤዞሲ ምንቅስቓሳት ዝረኣዩ ሰባት ለማሕበራዊ ሚድያ ለምንቁጽጻር ዝገብርዎ ለለው ጻዕርታት ዝረኣዩ ሰባት እቲ ማሕበረሰብ ሓበሬታ ዝረኽበሎም ቁጽሪ ሓደ ዝኾኑ ፍልፍላቱ ተተቆጻጺርኻ ሃመይ ጌርኻ ትደልዩ ሓሳባት ከተስፋሕፍሕ ተሰጉም ትኽእል ኢኻ ዝብል ነገር ለምርኣይ ተጠቐሙላ እዮም ኢሎም መዛ ፊልም እዚኣ ላነጻጸሩ እንትዛረቡ ይስማዑ ጄሪ ቶምሰን ምስ ናይ ፎስተር ኬን ናይ ቀደም ናይ ልቢ መሓዛ ዝነበረ ምስ ኬን ተቆራሪጹ ዝተፈላለየ ጀደዳያ ሊላንድ ዝበሃል ውልቀ ሰብ ኣብቲ ሊላንድ ዝነብረሉ ናይ ሽማግለታት መሐብሐቢ ቃለ መሕተት የካይድ ሊላንድ ኬን ምስ ኤሚሊ ዝነበረ ሓዳር ብኸይዲ ግዜ እናተጓሕጉሓ ከም ዝኸደ ይነግሮ ኬን ብተወሳኺ ምስ ሓንቲ ሱዛን ኣሌክሳንደር እትበሃል ጀማሪት ሙዚቀኛ ኣብ ልዕሊ ሓዳሩ ርክባት ጀሚሩ መንባሩን እቲ ግዜ ድማ ኬን ኣብ መሓዳር ኒውዮርክ ንምዃን ኣብ ዝጓየሉ ግዜ መንባሩን ይነግሮ ነዚ ኣብ ልዕሊ ሓዳሩ ውሽማ ናይ መሓዙ ነገር ድማ እታ በዓልቲ ገዝኡን እቲ ናይ ፖለቲካ መናሓንሕቱን ይፈልጡ እሞ እዚ ነገር ኣብቲ ህዝቢ ኣዝዩ መዘራረበ ርእስቲ ስለ ዝኾነ ናይ ኬን ናይ ፖለቲካ ዓለም ሕልሚ ይፈሽል ኬን ንሱዛን ይምርዓዋ እሞ እሳ ክእለት ኮነ ድሌት ስለ ዘይብላ ኣይደልን ዋላ እኳ እንተበለት ናይ ኣፕራ ደራፊት ንክትኾን ገይሩ ኣብ መድረኽ ኣብ ቅድሚ ህዝቢ ክትዋረድ ይገብራ እቲ ሱዛን ተዋረደትሉ ዓብዪ ናይ ኦፔራ ህንፃ ባዕሉ ኬን ዘስርሖ እዩ እቲ መሓዛ ኬን ሊላንድ ብዛዕባ ናይ ሱዛን መሕፈሪ ናይ መድረኽ ስራሕ ኣሉታዊ ዝኾነ ህያሳ ክጽሕፍ ይጅምር ኬን ንሊላንድ ካፍቲ ትካሉ የባረሮ ነገር ግን ነቲ ናይ ሊላንድ ጽሑፍ ባዕሉ ወዲኡ ኣብቲ ናይ ዓርሱ ጋዜጣ ይሕትሞ ሱዛን ኣነ ቀደም እውን ኣብ ናይ ኣፕራ ዓለም ከኣቶ ይደልን ነይረ ኢላ ዋላ እኳ እንተኣበየት ኬን ግን ኣገዲዱ ነቲ ዝተሓዘላ ምርኢታት ክትውድእ የደፋፍራ እዛ ፊልም እዚኣ እቲ ፍሰት ታሪኻ ንቅድሚት ልድሕሪት ላተመላለሰ ብተፈላለዩ ሰባት ብዛዕባ ቻርልስ ፎስተር ኬን ዝነበሮም ኣመለኻኽታ ላወሃሃደት እያ ተቕርበልና እዚ ነገር እዚ ኣቀራርባ እዚ ኣብቲ ግዜ ለይተለመደ ዝነበረ እንትኾን ብዓይነቱ ፍሉይ ዝኾነ እንትኾን ኣብዛ ፊልም እዚኣ ለለው ልቲ ብዛዕባ ቻርልስ ፎስተር ኬን ንፈልጥ ኢና ላውሎ ልዛረቡ ሰባት ዝኾነ ቅርሕንቲ ለለዎም ወይም ብዕድመ ልደፍኡ ብምዃኖም እቲ ልህብዎ ብዛዕባ ቻርልስ ፎስተር ኬን ኣመልኪቶም ልዛረብዎ ዘረባታት ዘየተኣማምኑ ተረኽቲ ይገብሮም እዚ ና ለየተኣማምን ተራኺ ባእታ ዋላ እኳ ኣብ ስነ ጽሑፍ ልተለመደ ዓይነት ቴክኒክ ተኾነ ኣብ ፊልም ግን ቅድሚኡ ልተለመደ ኣይነበረ እሞ ለኦርሰን ዌልስ እቲ ልተጠቐሞ ቴክኒክ በብዙሓት ሰባት ልክድነቐሉ ገይርዎ እዩ ንእሽተን ጸኒሓ ሱዛን ፍቓደኛ ትኸውን እሞ እቲ ኣብ ኦፕራ ዝጸንሐትሉ ግዜ ስዒቡ ብዛዕባ ዝነበረ ነገራት ኣመልኪታ ንቶምሰን ቃለ ምሕትት ትህቦ ሱዛን ዓርሳ ክተጥፍእ ፈተነ ትገብር ኬን ድማ ኣብ መወዳእታ ምድራፋ ንክትገድፎ ይፈቕደላ ኣብቲ ዘናዱ ንነዊሕ ዓመታት ሓጎስ ዘይብሉ ናብራ ድሕሪ ምንባራ
حدا معلتي قوانص مو كين نسوزان يصفعا سوزان دحريون كين قديفاتو ختخيت توسن ناي كين ناي غزا محدار زخونه ريموند سوزان دحري كافت غزا مخادا كين نايتي مدقسي ازنبره كفل ناوت انت سبابر كم زنابرن كين حنت ناي برد انت زنب التري عنكل ويم سنو غلوب مسرخبه ترغاغيعونا نبعه روز باديلو منبارون ينغرو نكتريوا انقدنا ابزدو كنبل بزعوا تاريخ ذا فيلم اذا كابلنا خاز عندنا بزعوا ذا فيلم من النغاغر سكريبت ذا فيلم بدايركتور ذا فيلم خونه اورسون ويلز بعلوي بهيرمان جي مانكيويتس لبحال صحفي تصحيفو مانكيويتس بزحنا هوليوود فيلمتات كم دكتور خوينو يزسرح نيرو ويم نا سكريبت حكيم تباهيلو يززربلو 10 شعنت اسراتاتي 10 شعنت ثلاثاتاتي بدعم صبغات زبحالو فيلمتات اسو بوانانت زصحفو ميوم نيرو اورسون ويلسي هيرمان جي مانكيويتس خلتيهم قدم يلو او راديو بحاده يسرحو سلازنبرو ازا فيلم نكسرحو زخالو انت خونو ننو علاتهم النات تخراخرو النات تواسو ببينهم رقيقات النات صحفون النات ارارمون يوم صريحهما ويلس بحاده النات تقاققنا نقاصلو غزا سلازبزحه ببيننا خنصحف خيلنا عينا يبل دحار اورسون ويلس ناي خلتيهم صحفات حواويسو يو حد سكريبت غيرو كسرحوا خيلهم ولا كوا دحار ناته ايا بزبل عوي چقچق انت العلن بز مخنياتن بصحف حنت هياسيتن استلعله دما ولا كوا ناي ويلس تقبالنت انت تدخمن اذا فيلم جن بناي خلتيهم سميا التصواع ابذا فيلم زي عللو تواساتي بمولهم اورسون ويلز قدميو بعلو يفلطهم سلالنورو حيزوهم لمصا انت خون ولا كوا حدا فيلم عالم لصن حسابات تنورو دارغا كلهم تواسات جن قدميو فيلم ساريحهم ليفلطو يهم نيرهم اب تياتر اب راديوم بي اب فيلم عالم لينورو سواتيهم دحرا ابذا فيلم زي موسوهم جن لتي قصال لخونه نا فيلم عالم صانحيتهم عوي لخونه منغدي تخفيتلهم يوم إذا فيلم زيا بأورسون ويلز يا دايركتور جرا أورسون ويلز قدميو خالي عينت فيلم ساريحو أي فلت إنيرو أو فيلم عالم لتصن حسابله أي نبري أو 10 شعن تسالسا شومونتي The War of the Worlds ليفل حدا مصحف براديو تاريخو نيرو يو لزنا راديو ترخازي تخطيلو بزحات سوات كاو خالي عالم لمصو فطران لمدرك وروا يوم ليفل فرح سلا لحادرهم بطعم منغاغر خوينو نيرو يو افت غزتي بزحاتنا فيلم استوديوتات لأورسون ويلز امس يوم فيلم كسرحو ديليت ولا كواتا نبرم اسوغن مستياتر ملؤ لخونه فقر ينيرو وما افيلم عالم نامتاي ديليت اينوري خلتا سلسته غزه حتوتات قريو لولا ودق غيرو نيرو يو نغرغن اتي او هوليوود لنبره ناقرشي فسات بطعمي يقنو نيرو يو مو اكتاتيلو لسارحن خلتا تياتراتو دحر مخسارن لكبابي سلسته اوارح لاكل او هوليوود خيده فيلمتات سرح بيله لاو تياتر عالم كملس ييلو يو لذا فيلم زي لك سرح مس اركيو لبحال استوديو توععيلو بتوعلو مسارات عندنا أورسون ويلز خلته فيلمتات بعلو ماريسو سكريبت صحفو بعلو دايركت لاغبره بعلو لكواسا لتسمع معو انت خونو اتن فيلمتات اسو دايركت غبرن تلو عندنا ملؤ نصانت لكهليوي بجاتو كساب لي حلف عندنا اتينا موداتا لخونه ويم فاينال كات اسو بلبلو لكوسان ايو تسمع معهم نيرام اذا نغرزي افت غزاتي بزح ليتسمع ايو نيرمو ببزحات سبات منغاغر خوينو نيرو يو ودي عسرة حموشة عامت أورسون ويلز لذا فيلم زي دايركت كقبرتلو قدميو منم عينتنا فيلم اللي مدسله لينورو أفت برودكشن أما خاريت ولا نورت حنتي أما خاريت بزعوا فيلم اللي ناقر حد صير لخونة صحف أداليات اللو لتصحف السو دقاقيمو لا صنعه أو حق أو علم لنورو فيلم تاعتن دقنا لأنس أصريو تلماميدو كاونا فرانك كابرا جيميرو قصابنا جين رينوا فيلم تاعت بسنة سرعة هم لصنع عندنا يناقر بفلوي جن بدعم عوي لخونة لذا فيلم زي أكثر رحتلو صعنتو لحدرتلو نا جون فورد بطعم فلت الخونت ستيج كوتش تبل فيلم يانيرا لذا فيلم زي دقاقيمو مشات لا رأيه مثل تفراليو نفسيني مع عالم سبات انجيدو دحر الدرار اذا تكنيك زي بهميه تسريحه اذا نجر زي بهميه تسريحه لا ولا بزو عينت حتوتات لا سرحيو لذا فيلم زي كسرحه خيلو اورسون ويلز لذا فيلم زي عبل داليلو غزا لكبابي 18 ساعات ام معلتي يسرح منبارو لنجرلو انتخون او خيد قرص ازا فيلم زي بطعم بزح لخونه تدغاغام غداتات بصحو نيرويو كاب ايدو محراد جميرو 3 متر لاكل رحقات دحر موداو او ويلچير خوينو دايركت لكغبر لتغددلو كست تعتلا أقاتم وانيرويو أمريكاوي أورسون ويلز
تواسائي دايركتور صحاف سكريبت بروديسري اسماتنيا وي ماجيشياني يونيرو او تاريخو كابي 12 فيلمتات طرح لسرحه انتخون افتم فيلمتاتو فلي لخانا كاميرا انجل بمتقام ديب فوكس وي عمي لخانا كاميرا عيني متقام فلوي لخانا للو علو لقدمت لدحيت لا لملالس قاتل يولا فسات للوم تاريخات مفليتاتو يوم نوحت لخونو تيكات ويم ليت قرارصو مسلتات موساد مفلي أورسون ويلز يوم أورسون ويلز كافتم أو تاريخ سينما للتراوي بدعم جزوفان كاول بحالو دايركتورات حاديو من أربعة بزحات سوات عندنا تقصر حدا دايركتور السوق يولاولو يزارولو يوم إذا فيلم زيا أفتقزا لنورو هايست تخونو قدم إذا فيلم زيا فيلم تاتي يشارحو لنورو دايركتورات بالاتفل عليه ملكعو كفيلم تاتنا أوبيو يو أورسون ويلز إذا فيلم زيا دايركت غيروا بزحات نقرات كوانات تسرق إيايلهم ولا كواتت تنقاقرولا إذا فيلم زيا جن أب عالم سينما عوي لخونس عنتو هم لحدارت جن ليكحد حقيو بأطاقما كاميرا بأطاقما لينس بفسة تاريخ حاويسو نابرهان التعرارفا وزتا بتعم عبيت البحالو أفيلم عالم للو عبيت البحالو تكنيكات هم تحزين نتقملهم خوينهم هم دم بخوينهم لك قمتو لقبرت عوي أبركتو لقبرت بتعمي بلست فيلميا سينماتوغرافي ذا فيلم زيا بغريغ تولاند يتسرحو غريغ تولاند قدم يلو ابزحات فيلمتات لا سرح لصانحه عوي سينماتوغرافر انتخون افتغزا لأورسون ويلز بعلو يمصيو ابزا فيلم خازيا هم سينماتوغرافر خوينا كسرح مرصني ويم قصرني له حتو اغريولو أورسون ويلز بزعوا غريغ تولاند كناغرتلو اسو لذا فيلم زي كسرحتلو لغبرلي ابركتو بطعم بزحيو بقالات ايغلصو يلو تزاريو نيرو يو ابزا فيلم زي بطعم فلي لولو تكنيكات كتقام سلا لدالخو قدميو خالوت عينت دايركتورات همز عينت تكنيك ايفقدي همز مغوار ايفقدي لاولو كسرحن سلا لا يخلو حدش نا فيلم دايركتور كمصتلو انا لولخو كسمعني يلو سلا أمانة يو غريغ تولاند لابزا فيلم زي مزيو كسرح خيلو كاب ديب فوكس جميرو لتي كاميرا ابتحت لبلا انجل بمقمات لتوم قص بحريات غزوف لخونه ماننت لك اليوم لمغبار فلي لخونه ناي دمصي اقمامطا حاويسو بتعم بزحات وص لولو نغرات ابزا فيلم زي اريو يو إذا فيلم زيا نا تشارلز فوستر كين كافت عننتو جميرو دحار منسي خوينو دحار شمجيلو كساب جزا إرجانو مولو بمولو إترئنا فيلم يامو أورسون ويلز أو ذا فيلم زيا هم تشارلز فوستر كين خوينو لكو واسا لتفلالي عينت ميك اب يتقام نيرويو لت ميك اب اندغنا كاب چوغر جميرو كاب چحم جميرو اب تخشو خونا اب خبدو لقمطو بزحات نغرات حواوي سوميوم سريحو ممو إذا فيلم زيا لتودي 15 عامت لنبره أورسون ويلز نالا مانش ما قل مسيلو لكواسا اخيلاتو ايايلهم لتينا ميك اب سراحتي ببزحات ملكعو بزحات سوات ادنيقمو انچوچوم لو نيروميوم أورسون ويلز اوزا فيلم زي هم شماقل تشارلز فوستر كين خوينو لكواسا كبابي شمونتي فرقاينا ليتي لا تلعله لكبابي 3 ساعات لاكل تليق وارصا لتينا ميك اب سراحتي يسرح لنبره مخانو ببزحات سوات ينقرالو أبزح عالم هايستي بزعبا فيلم له وحسات ببزحات سبات قلب الوهوا ويم تسمعنت للويو نجرجن إذا فيلم زياء إذا 10 شعن تروي حاجة لتلقات سيتيزن كانت بالفيلم يا لهايستي هم هايستو خوينا كنفت أرجيرات النايلوم بزحات عبيت هايستي يناقروا لايهم أفت جزء إذا فيلم عبل التلقات اللو جزء لويليام هيرست بمفرح بزحات أفت جزء أبغازي تحتاتي تحفوا لنا ورونا فيلم هايستي بخفال بزح لسلا القوة انت خونو دهر 10 شعنت حمساتات هم اندري بايزان لا مسؤول عبيته هايستي لذا فيلم زي للوا خبري ببزح ملكعو كدن وصل لجمرو يو اذا فيلم زي هم حدش نبزحات سبات دليت اسقيسا ببزح ملكعو فلي بالبلا لتي لغبرتا ابركتو بالمقبا وين بالمطاطن ملكعو كدنا جميرا إذا فيلم زي لعلي شمونت ميتي $30,000 تمديوا للتسرحت ولا كواتنورت أفتل التلاقات اللو جزاجن بسنكينا ويليام هيرست نامز لا سرحتي لتلوصاتو بجت كيمل لست كتكسر خيلاني رايا دحرا 10 شعنت حمساتات بزحات سوات تملسوم كري واصل لجمروجن كاوي حدنت $8 مليون أبوكس أوفيس كتحفز خيلايا إذا فيلم زي أفتل التسرحت اللو عامت أو 10 شعنت أروع حدا أكاديمي أوارد ببلوز ناسكريبت
ጽሑፍ ሓደ ኣካዳሚ ኣዋርድ ለወሰደት እንትትኾን ብብዙሓት ሰባት ግን ሉ ኦርሰን ዌልስ ብዳይሬክቲንግ ኦስካር ክወስደላ ልግባእ ፊልም እያ ነይራ ላበሉ ይናገሩላ እዮም። ክቡራን ተኸታተልቲ ቲቢኤስ ቴሌቪዥን ልሎመዓንቲ ልነበረና ብዛዕባ እዛ ኣብ ዓለም ቁፅሪ ሓደ ፊልም እያ ትበሃለላ ሲቲዝን ኬን እትብል ፊልም ዝሓዝናልኩም ምድላው እዚ መስል ነይሩ። ኣብ ቀጻሊ ብኻሊእ ፊልም ክንራኸብ ኢና። ሰላም